تميل بنا الحياة فنظن أننا ضللنا الطريق، نحني رؤوسنا وننسى أن الآفاق بلا حدود. أطلق بصيرتك كبحار يتبع نجمة، فهناك دائما قمر صغير ينتظرك في عتمتك. مرحبا، أنا رنين، وأهلا فيكم بي في عتمتك قمر. اليوم حابة نحكي شوي عن الاختلافات بيناتنا، وأهم درس تعلمته من الحياة إنه نفس الموقف ممكن يطلع منا 100 ردة فعل مختلفة حسب مزاجنا، حسب نفسيتنا، حسب صحتنا، وأوقات بس حسب كيف كانت قهوتنا الصبح. يمكن لأنه القهوة ما زبطت، أو بالعكس كانت أطيب من العادة، نتصرف بطريقة مختلفة تماما بلا ما ننتبه. فإذا هالتفاصيل الصغيرة بتأثر علينا نحن، قديه بيأثر على الناس اللي حوالينا؟ طريقة تربية، بيئة، أهل، أصحاب، تجارب، ذكريات، وأشياء ما بتنعد. أوقات منصدم من ردة فعل شخص قريب منا، ومنقول ليه تصرف هيك، ما توقعت منه. بس المشكلة إنه نحن منكون متخيلين ردة فعلنا نحن، مش ردة فعله هو. ننسى إنه ظروفه غير، طريقته غير، وحتى كيف بحب غير. يمكن بس عم بحب بالطريقة اللي بيعرفها. وفي شغلة تانية أوقات مننساها، إنه نحن مش بس مختلفين عن بعض، نحن حتى مش نفس الشخص مع كل الناس. في نسخة منا مع أهلنا، ونسخة مع أصحابنا، ونسخة بالشغل، وفي نسخة ما حدا بيعرفها غيرنا نحن. نحكي مع الكبار بطريقة مختلفة عن طريقتنا مع الصغار، نمزح أكتر مع أصحابنا، ومنكون أهدى مع الغرباء. حتى صوتنا بيتغير، كلماتنا بتتغير، طريقة قعدتنا بتتغير من دون ما نحس. كأنه جواتنا مش شخصية واحدة، في طبقات، في أجزاء، وقطع صغيرة من صورة أكبر. وكل علاقة بتتطلب جزء مختلف منا، مش لأنه عم نمثل، بس لأنه نحن بشر، عنا مشاعر، وعنا قدرة أنه نتكيف، مثل المي اللي بتاخد شكل الإناء اللي منحطها فيه. وإذا بدنا نفهم هالموضوع بشكل أعمق شوي، مش بس من إحساسنا، من العلم كمان. علم النفس من زمان عم بيحاول يجاوب نفس السؤال: ليش الناس بتتصرف بالطريقة اللي بتتصرف فيها؟ وليش شخصين بيواجهوا نفس الموقف بيطلعوا بردات فعل مختلفة تماما؟ في فكرة أساسية اسمها الطبيعة والتربية، Nature and Nurture. بتقول إنه في جزء منا بيخلق معنا، وجزء الحياة بتشكله، جيناتنا، أطباعنا، مزاجنا. ومن جهة تانية البيت والأهل والتجارب والخيبات والإحساس بالأمان. وبالأخير مش يا هيدا يا هيدا، نحن نتيجة الاثنين سوا. في مدرسة بدأت مع سيغموند فرويد بتقول إنه طفولتنا ما بتمرق وبتخلص، هي بتضل ساكنة جواتنا، وكتير من قراراتنا بتطلع من أشياء نحن أصلا مش واعيين عليها. يمكن كل من قالت لنا بعمر 6 سنين ننسى الموقف، بس الإحساس بيضل. يمكن منكبر، بس الطفل اللي كنا بيضل جواتنا. بس بنفس الوقت في علماء مثل كارل روجرز وأبراهام ماسلو شافوا الإنسان بطريقة ألطف. بيقولوا إنه الإنسان بطبيعته بده يحب، بده يتحسن، وبده يكون نسخة أحسن من حاله، وإنه كتير من تصرفاتنا هي بس محاولة لنلاقي أمان، نلاقي معنى، أو نحمي حالنا. حتى لما منغلط مش عن سوء نية، نحن بس عم نحاول ننجو. وفي النظرة المعرفية اللي بتقول إنه عقلنا مثل كمبيوتر، بيخزن وبيحلل وبيقرر حسب المعلومات اللي عنده. يعني الشخص اللي قدامك مش دايما هو مختار إنه يكون بارد، معقول يكون هيدا أحسن حل تعلمه طول حياته. وفي كمان الجانب البيولوجي، الدماغ، الأعصاب، الهرمونات. أوقات جسمنا بيقرر قبل عقلنا، يعني مش كل شي قرار واعي. وهيدا الشي ذكرني بكتاب قريته من فترة، بلينك لمالكوم جلادويل. بيحكي عن فكرة حلوة وغريبة بنفس الوقت، إنه أوقات جسمنا ودماغنا بيعرفوا الحقيقة قبل ما نحن نفهمها.
قبل ما نفسر أو حتى قبل ما نفكر منطقيا. منحس، نرتاح لشخص بلحظة، أو ننفر من مكان، أو منقول في شي غلط، في شي مش مزبوط من دون ما نعرف ليه. كأنه في جزء جواتنا أسرع من وعينا. يعني مش كل تصرف منعمله قرار مدروس، أوقات هو بس إشارة من جسمنا أو حدس أو ذاكرة قديمة عم تحمينا. وبالنهاية كل هالأشياء بتتجمع بشي واحد اسمه الشخصية. هي العدسة اللي بيشوفنا فيها العالم، كيف منحب، كيف منخاف، كيف منواجه الضغط. ومن أول سنين حياتنا تتشكل من جينات وبيئة وتجارب. ولما تكون مرنة منعيش أهدى، ولما تكون جامدة منعاني أكتر. مش لأنه نحن غلط، بس لأنه ما تعلمنا أدوات تانية. وفي شغلة منعملها كلنا، منفكر أنه طريقتنا هي الطبيعية، وأنه غيرنا إذا تصرف غير هو غلط. بس الحقيقة نحن بس متعودين على حالنا. مرة قريت فكرة ضلت معي كتير، إنه نحن كبشر طبعنا منصدق بعض بسرعة. نفترض إنه اللي قدامنا واضح مثلنا وصريح مثلنا، وإنه لو كان زعلان أو موجوع أو كذاب رح يبين عليه. بس المشكلة إنه ما في حدا واضح لهالدرجة. كل واحد حامل فينا عالم كامل جواته، ذكريات ما حدا بيعرفها، خوف قديم، وتجارب خبيناها تحت ابتسامة عادية. فمنشوف التصرف وما منشوف القصة اللي وراه. فرق كبير بين إنه تقول ليه عم يتصرف معي هيك، وبين يا ترى شو مرق بحياته خليه يصير هيك. الأولى حكم، الثاني تعاطف. ولو عطينا بعض هالمساحة، مساحة نفهم قبل ما نفسر ونسمع قبل ما نحكم، بيخف سوء الفهم بيناتنا كتير، وبتخف العتمة شوي شوي. وإذا حسيتوا العتمة تقيلة اليوم، تذكروا إنه في أمر ولو كان صغير.